اخوان، السلام عليكم. بالنسبة للناس اللي عندهم الماء تيدخل للطوموبيل، كاينين بلايص اخرين كيدخل منهم الماء. راه كاينين فيديوهات اللي فيهم بزاف ديال البلايص اللي وريناهم كيدخل منهم الماء، وكاينين بلايص اخرين اللي ضروري خصهم يكونوا عندكم مسدودين، بحال مثلا هاد الجلدات هادو. هاد الجلدات الاخوان هما هادو، ضروري خصهم يكونوا. كتكون هادي هنا وكتكون حتى واحد الجلدة ها هي هادي. الا ما كانوش عندك الاخوان هاد الجلدات هادو، راه الماء ديال الشتا غادي يدخل من هاد البلاصة هادي وغادي يجي لك لهنا لهاد البلاصة وغادي يدخل هنا وغادي تلقى عندك هنا جهة الرجلين. وهنا كاينه هاد البلاصة، هنا كاين واحد البلايص كيكونوا هنايا هنا ولا في الجهة اللور. هاد البلايص الاخوان الا ما كانوش عندك مسدودين راه غادي يدخل لك منهم الماء. بحال مثلا انا واحد البلاصة كانت عندي اللور كان كيدخل منها الماء، وعييت نقلب زعما منين كيدخل الماء وداك الشيء ما لقيتش، حتى لقيت واحد الفتحة بحال هذوك ما فيهاش الجلدة، ولكن ضروري خاصك تعري الطوموبيل كاملة، يعني خاصك تحيد الكراسة وتحيد ال tapis باش تشوف الدمعة ديال الماء منين كتهبط. صافي ملي لقيتها صافي قديتها، صافي ديك الساعة صافي كانت اخر مرة نلقى الماء عندي داخل في الطوموبيل. هادشي اللي كاين الاخوان، ونتلاقاو في فيديو اخر.